بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحابته أجمعين، وعلى التابعين وتابع التابعين بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، متابعي قناتي على خطى العارفين بالله. وكما كان مرتقبا وحسب استطلاع الرأي الذي وضعته في قناتي، سنبحر إن شاء الله جميعا في علم الحروف في التصوف الإسلامي، رحلة من الحرف إلى الحضور الإلهي، فتابعوا معي. هل تساءلت يوما عن السر وراء حروف الهجاء التي بدأ الله سبحانه وتعالى بها بعض سور القرآن الكريم؟ هل تعلم أن لكل حرف كنوزا من الحكمة، ولكل رسم تجويدي إشارة روحانية عميقة؟ في عالم التصوف الإسلامي لم تكن الحروف مجرد أدوات للكلام، بل كانت نافذة إلى عالم الغيب، ووسيلة للتقرب إلى الله سبحانه، ومفتاحا لفهم أسرار الكون. وعلم الحرف هو علم سلكه العارفون، وسافر فيه المتصوفة عبر القرون في رحلة من الحكمة والإشراق، بحثا عن الحضور الروحي والاتصال الحقيقي بين الإنسان وربه. في هذا الفيديو على بركة الله سنتأمل معا هذا العلم الروحاني، سنكشف زوايا من تأويلاته، ونستعرض أبرز من اشتهروا به، ونتعرف على كيف حول التصوف الحرف إلى طريق للسالك، وإشارة للعارف، ونور من التنزيل. وبما أن الموضوع فيه الكثير والكثير ما يقال ويشرح، فقد فضلت أن أقسمه لكم على 4 أو 5 حلقات، حتى لا تكون حلقة واحدة طويلة جدا ومملة، وحتى أترك لكم المجال لفهم كل جزء قبل المرور إلى الجزء الآخر. يعد الشيخ الأكبر محي الدين بن عربي الذي ولد سنة 1165 ميلادية وتوفي سنة 1240 ميلادية، أحد أبرز الأكابر من المتصوفة الذين تناولوا علم الحروف بالدراسة العميقة، حيث رأى في الحروف العربية أنها ليست مجرد رموز صوتية أو كتابية، بل رأى أنها مفاتيح للغيب وأسرار للوجود. ولقد بنى ابن عربي نظريته على أن الحروف هي الأساس الذي قام عليه الكون، مستندا في ذلك إلى مفهوم الكلمة الإلهية واللوح المحفوظ. وفي كتابه عنقاء مغرب في ختم الأولياء وشمس المغرب، وهو كتاب نادر جدا، وكتابه أيضا الفتوحات المكية، وضع ابن عربي أسسا دقيقة لعلاقة الحروف بالوجود الإلهي والإنساني، معتبرا أن كل حرف يمثل حالة من حالات الوجود الإلهي، أو صفة من صفات الذات الربانية. ويرى ابن عربي أن هناك ارتباطا وثيقا بين الحروف العربية وأسماء الله الحسنى، فكل حرف يمثل تجليا لاسم إلهي معين، فالألف مثلا مرتبطة بلفظ الجلالة الله، والباء باسم الله الباري، وهكذا. ورأى أيضا أن هناك علاقة بين الحروف والعوالم، فقد قسم ابن عربي الوجود إلى 3 عوالم رئيسية: عالم الغيب الذي يسمى أيضا بعالم الملكوت، عالم الشهادة أو عالم الملك، وعالم البرزخ وهو ما بين الملك والملكوت. وكل حرف من الحروف يمثل صلة وصل بين هذه العوالم. ثم يقول ابن عربي أن الإنسان الكامل هو الذي تجلت فيه جميع الحروف بمعانيها، فهو الكتاب الجامع الذي جمع الأسرار جميعها.
وحتى قبل ابن عربي وفي عمق التراث الإسلامي وجد علم غامض وعميق لم يعرف فقط بقوته اللغوية أو الصوتية، بل بارتباطه بعالم الروح وسرائر القلوب وكنوز الحكمة، وهذا هو علم الحروف. فعلم الحروف هو أحد العلوم الباطنية التي اهتم بها الأكابر من مشايخنا عبر العصور الإسلامية، وهو يدرس بالحروف الهجائية ليس فقط من حيث شكلها ونطقها، بل من حيث دلالتها الروحانية وعلاقتها بالكون وتأثيرها في النفس. وقد يعد امتدادا لتأملات عميقة في كتاب الله عز وجل. يقول الشيخ أحمد بن علي البوني وهو من أعلام علم الحروف: الحروف أسرار، والكلمات أرواح، والصور أرواح كبار، والقرآن نور يهتدى به من الظلام إلى نور الله الكريم الغفار. فالقرآن الكريم ابتدأ بألف لام ميم، ألف لام راء، حاميم، طه إلى آخره، وهي كلها حروف مقطعة تثير الفضول وتوقظ البصيرة. والعلماء عبر العصور اختلفوا في فهمها، ففريق قال لا ندري مراد الله بها وفوضوا علمها إلى الله، وفريق آخر حاول تفسيرها بالتأويل وربطها بأسرار الكون وعلوم الأعداد وترتيب السماوات. ومن هؤلاء المشايخ الأكابر أذكر لكم الحسن البصري، الجنيد البغدادي، الشيرازي، ابن عربي وغيرهم. أما في السنة النبوية الشريفة فهناك أحاديث تشير إلى فضل الحروف وعلاقتها بالخلق، مثل حديث خلق الله الخلق من الحروف وكتب مقاديرهم قبل أن يخلق السماوات والأرض ب50,000 سنة. وللإشارة هنا إخوتي في الله، فالاهتمام بالحروف لم يكن فقط حكرا على التصوف الإسلامي، فأيضا في الفلسفة اليونانية ارتبطت الحروف بالأعداد كما عند فيثاغور، وفي الكابالا اليهودية كانت الحروف رموزا لقوى كونية. لكن التصوف الإسلامي لم يخرج الحروف من سياق العبودية، بل جعلها وسيلة للتأمل في عظمة الخالق وسبيلا لفهم حكمة التنزيل ورحلة روحانية يسلكها العبد إلى ربه. ومن الأعلام والأكابر من مشايخنا الذين استخدموا علم الحروف كما ذكرت الحسن البصري، وهو من أوائل من تحدث عن الحروف كإشارات روحية، وكان يتأمل في الحروف المقطعة ويستخرج منها معاني سامية. أما الجنيد البغدادي رأى أن الحروف ليست فقط أصواتا، بل لها تأثيرات في النفس وتطهير للروح من خلال التأمل فيها. أما الشيرازي كتب كتاب الإشارات في علم الحروف، واعتبر أن كل حرف يحمل نورا من نور الله تعالى، وأن السالك يمر بمراتب يرى فيها الحروف بعين البصيرة. وابن عربي في الفتوحات المكية ربط بين الحروف وترتيب الكون ورؤية الإنسان الكامل، وكان يرى أن الحروف هي أرواح الكلمات، وأن كل حرف يرتبط بعلاقة خاصة مع الله سبحانه وتعالى. أما الشيخ عبد الكريم الجيلي في كتابه الإنسان الكامل ربط بين الحروف وترتيب الأرواح وخلق الإنسان، وكان يرى أن الحروف تكون الهياكل الروحية للإنسان. وفي عالم التصوف كان بطبيعة الحال المريد يدرس علم الحروف، كان يبدأ أولا بحفظ الحروف وترتيبها، ثم يتأمل في نطقها وتأثيرها على النفس، ثم ينتقل إلى تأمل الحروف في القرآن الكريم، ثم يعطي تفسيرات رمزية لكل حرف، كأن يقال مثلا الألف ترمز إلى الوحدانية، والباء ترمز إلى البساطة والانكسار، والجيم ترمز إلى الجود والرحمة، وهكذا. وكان بعض الأكابر من مشايخنا يعلقون الحروف على الجدران ويتأملون فيها في خلواتهم، أو يكررونها في ذكرهم
كوسيلة للحضور القلبي والاتصال بالذات الإلهية. في علوم التصوف والسلوك إلى الله تعالى لا يعتبر علم الحرف علما نظريا فقط، بل هو علم يمارس، يتأمل ويعاش. والسالك يبدأ بسماع الحرف، ثم ينطقه، ثم يتأمله، ثم يراه في قلبه، ثم يراه في نفسه، ثم يراه في الكون، حتى يرى في كل حرف إشارة إلى حكمة وكلمات من كلمات الله تعالى. فعلم الحروف إذن ليس مجرد دراسة لحروف الهجاء، بل هو رحلة من التأمل وسبيل من سبل التصوف يهدف إلى تهذيب النفس وتنوير البصيرة والتواصل مع عالم الغيب. وفي الحلقة القادمة إن شاء الله سنستعرض تفاصيل أكثر عن هذا العلم، وندخل إلى عالم التأويلات، ونتعرف على كيف كانت تستخدم الحروف في الذكر والعلاج، ونستعرض أيضا بعض النصوص الصوفية النادرة التي تناولت هذا العلم الجليل. سنكتفي إخوتي في الله بهذا القدر في هذه الحلقة. أنتم الآن لديكم معلومات تمهيدية لمعرفة المزيد في الحلقات القادمة حتى لا نطيل الحلقة وتكون مملة. أشكر لكم حسن إصغائكم ومتابعتكم. أستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.